بون السلام عليكم. في الفيديو الاول من لا سيري اتش تي ام ال و سي اس اس. في هاد لا سيري غنتعلموا هاد لي لونغاج بجوج. اتش تي ام ال هو هايبر تكست مارك اب لانجويج اللي كيعني بالفرونسي لونغاج دو باليز هايبر تكست. غنتعلموا شنو هما هاد لي باليز ملي غنبداو ل اتش تي ام ال. باش تكملوا معايا في هاد لا سيري خاصكم ان نافيغاتور دو تك، ان نافيغاتور ويب واللي من الاحسن تستعملوا جوجل كروم، و ان ايديتور دو تكست سبيسياليزي. باغ اكزومبل عندك فيجوال ستوديو كود، براكيت، اتوم و سوبلايم تكست. هادو بربعه معروفين و ربعه غراتوي. انا غنستعمل فيجوال ستوديو كود واللي كل واحد والذوق ديالو. علاش قلنا ان ايديتور دو تكست سبيسياليزي؟ حيت يمكنلك تستعمل كرون نوت باد، ولكن من الاحسن لا، حيت بغينا كيلون لينا لي باليز واللونغاج باش لا تفرق شحال من حاجه، ماشي كلشي لون واحد، ويكمل لنا الكود ديالنا راسو. دير لي داونلود و غيت انستالا كوم ان سامبل لوجيسيال اخر. كرينا ان فيشي ان دوسيي اللي سميتو سيت ويب. من هنا غنحطو كاع لي فيشي ديالنا. ان فيشي اتش تي ام ال كيكون فيه في الاخر بوين اتش تي ام ال. اي فيشي بغيتي ديروه اتش تي ام ال خاصو يكون في الاخر ديالو بوين اتش تي ام ال. وفي السميه باغ اكزومبل غنسميوه السميه اللي بغينا، غنسميه انا index.html. يعني اي فيشي html خاصو يسالي .html. دير ليه كليك ouvrir avec code. اي اوفري لي هاد الفيشي avec Visual Studio Code. و en même temps غنهزو و غنوفريه نحطوه هنا في جوجل كروم. يعني الفيشي غيتلونسا في جوجل كروم. دابا كيبان لينا بانه خاوي. هذا هو فيجوال ستوديو كود. هو سامبلومون ان ايديتور دو تكست. غنحط لي النافيغاتور ديالي في الجنب و فيجوال ستوديو كود في الجنب باش لا يبان لينا اون ميم طون اش كنديرو. هو شحال كيبان لك بانه عرفوا بانه في شي HTML، وكيبان لنا بانه سيليكسيونر HTML. الا ما دارش ما سيليكسيوناش HTML، اذا ما سميتيهش .html ولا بغيتي تسيليكسيونيه مانيوالمون، تقرب هنا تكتب HTML وغادي تقول ليه لونغاج HTML باش الله يدار لك يلونو لك ويكملوا لك الراس. ان فيشي HTML اول حاجه اون باليز اللي هي اون باليز اللي كتكون بحال هكا inférieur à un texte كيما بغيتي تسولو، و supérieur à هادي اون باليز اللي ما كايناش اصلا ما كاينش باليز تكست. هادي باليز في الفيشي HTML كنبداو بالدوك تايب. كيبان لك بان راه كتبوا لي الراس. هذا هو اللي قلت لك كيفاش كيكمل لك الكود راسو. انا كتبت غير هاد العلامه كي كريا لي ستركتور نورمال ديال اون باج ويب. بغينا حنا نكتبوه بشويه بشويه. دوك تايب ولي HTML. هذا كتعني بان تيب ديال لي دوكيومون لهاد الفيشي هو HTML. ملي غيقراه النافيغاتور غيعرف بان هاد الفيشي راه HTML، و بريسيزامون HTML5. اول باليز كنديروها هي HTML. هاد الباليز كتعني هاد HTML هو هاد لاباج كامله فيها اي حاجه. هنا هي لاباج HTML ديالنا. فيها اون باليز اللي هي هاد شي كيكمل ليا ملي كنكتب انا شي حاجه كيكمل ليا راسو. هاد الهاد هو لو هيدر اللي كاين هنايا، وفيه دي انفورماسيون اللي اخرين اللي مكيبانوش لينا. ولا دوزيام باليز هي بودي.
تكمل راسو الشي. اون باليز اتش تي ام ال كتبدا بانفيريور ا لا باليز سوبيريور ا وكتسالي ب انفيريور ا سلاش لا باليز و سوبيريور ا، يعني كل باليز كتحل كتسد. كاين دي زيكسيبسيون اللي غندوزوهم في لا سيري اللي غنوصلوا ليهم. هاد كنحلوه هنايا وكنسدوه هنايا، اي حاجه كتجي ما بيناتهم راه تابعه داخله في هاد لا باليز هاد. والبودي تا هو اي حاجه وسطو راه تابع لهاد لا باليز بودي. غنديرو سوفغاردي، غنشوفو راه ما كتل والو، شي مكيبان والو. هاد لي باليز ما كيتبانوش. في الهاد كاينه اون باليز اخرى اللي سميتها تايتل، شي لوفيرتور والفيرميتور. في وسط التايتل كيمكن لينا نكتبو مون تيتر، سوفغارديو، اكtualiser. كيبان لك بان في لونغل مبقاش سميت الفيشي index.html ولا سميت لو تايتل اللي درناه هنايا. يعني اي حاجه درناها في التايتل غتبان لينا في لونغل. باغ اكزومبل ما باج html سوفغاردي تبان لينا هنايا. في البودي اي حاجه كنكتبوها في البودي كنسوفغارديو غتبان لينا في لاباج html. قلنا علاش كود كروم، حيت فيه دي زوتي زوينين هما باغ اكزومبل غندير افيشي لو كود سورس لاباج ولا كونترول يو كي افيشي الكود سورس ديال لاباج. كما كيبان لكم دوك تايب html هاد تايتل بودي لو شين دو كاركتير ديالنا كيبين لك اي داكشي اللي كان في فيشي كود سورس ديال html. في لي باليز اللي غنعرفوهم الاولين هما لا باليز هيدر. لا باليز هيدر هي اون باليز تكس لا تيتر. خاصك تفرقوها ما بين هاد باليز تايتل اللي هي التيتر ديال لاباج. باليز هيدر باغ اكزومبل كنكتبوها ب اش 1 وكنكتبو التيتر ديالنا هنايا مون تيتر. كيبان لك كيرجعوا اون غرا كيكبروا، كيبين لك بان هذا راه ان تيتر. كاين فرق ما بينه وبين ان تكست نورمال. تكست نورمال ومني كيجي ان نافيغا جوجل باغ اكزومبل وكيسكاني لاباج ديالنا كيشوف هاد التيتر. باغ اكزومبل عندي هنايا نو عندي اون باج ويب ديال الابليكاسيون ديالي، ندير ليه مون ابليكاسيون باغ اكزومبل مون نو ديال الابليكاسيون ديالنا. كيسكانيها كيعرف بان هذا راه امبورطون وعد يبان كاين واحد النسبه باش لا يبان لك في جوجل في الريشيرش كتطلع كبيره على التكست نورمال. يعني باغ اكزومبل الا كتبت هاد مون ابليكاسيون في جوجل تقدر تبان لاباج ديالي وما يبانش ليا على الا كتبت التكست نورمال. قلت مثلا في لو تيتر شفنا اش 1 هذا اش 1 كاين عندنا 6 لي تيتر هما اش 1 اش 2 اش 3 اش 4 و اش 5. بالكم دابا الفرق بيناتهم كاملين. اش 6 اش 2 سوكارديو نحل. كيبان لكم كيبدا ب اش 1 اش 2 داكشي غادي كيصغر و ملي كنوصلوا ل اش 3 كيبان لك بان تكست نورمال تقريبا راه ولا قدو. هو هذا غا وهذا لا. نورمالمون كنخدمو حنا من اش 1 حتى اش 3 قليل اللي كنخدمو ب اش 4 اش 5.
ولا H6 في اي باج ويب كنستخدموها بهاد الثلاثه نورمالمون. بون شفنا حنا لو اش 1 بغينا باغ اكزومبل ان باراغراف كنكتبوه ب ان بي باغ اكزومبل مون باراغراف. شوفوا كيفاش غيافيشي هنا كومباريزون مع تكست نورمال. كيبان لك هو باراغراف وكيبان لك واحد الا عرفتي غتشوف واحد المسافه ما بين الباراغراف والتكست. الا كتبنا هنا تكست غتشوفوا كيحطوا لي نفس السطر. هذا هو الباراغراف. اي حاجه في الباراغراف كتكتب وكتروتورني على لين شي كتابه جديده. باغ اكزومبل الا كتبت سو كوبي كولي لو ميم باراغراف يبان لك بان كل حاجه في لا لين ديالها وكاين فرق ما بيناتهم. يمكن لينا نغوتورنيو على لين بلا باراغراف كنديرو بي ار. هذه هو الغوتور على لين. كيروتورني على هاد التكست كيروتورني على لين وكيكتب لي التكست. ولكن كنلاحظوا بان ما كاينش بيناتهم واحد المسافه كاين بحال كما كان في الباراغراف. هذه حيت في الباراغراف كيقول لك ما بين الفوق منه وتحت منه كيكون واحد اون مارش ما كيكونش لاصق بعضياتو. باغ اكزومبل الا بغينا نكتبو كاين واحد السيت ويب انا الا بغيتي تبقى تعمر لاباج ديالك بهاد ديمو بحال هكا. كاين واحد السيت ويب اللي سميتو لوغيم ابسام. هاد لوغيم ابسام واحد كيعطيك كيجينيري لك واحد التكست اللي يمكن لك تعمر به لاباج ديالك. باغ اكزومبل غناخدو الاولى طولنا ان باراغراف كتبو عيدو هنا سوفغارديو افيشي. كيبان لك كيافيشي لنا الباراغراف. باغ اكزومبل بغينا ان تيتر ديالها مون باراغراف باغ اكزومبل كيبان لك هو ان تيتر لو باراغراف. قلنا خاصنا دي باش لا يكون شي فورماتي مزيان. هادي هاد بي نهبطوها باش يكون مفهوم. كيبان لك باراغراف شحال يدير سوغاردي وكيبان لك هنا راه كاين حتى فرق ما بيناتهم. هذا باش لا يكون عندنا الكود سورس كيكون كيتقرا سهل. ونديرو دي بي ار لما لاين بريك روتون على لين سوغارديو دي. كيبدا لينا الفيشيي كيبدا لينا التكست روتور على لين التكست روتور على لين. بون الا بغينا نديرو ليه كوبي كولي كيبان لك مون نقولي 2 1 sauvegarder. كيبان لك ستركتور ديال لاباج. عندنا ان تيتر ان باراغراف ان اسباس هنايا بيناتهم لو تيتر لو باراغراف. هادشي علاش قلنا بان لاش تي ام ال هو لونغاج دو ستركتوراسيون. كدير لينا سامبلومون كيستركتوري لاباج ويب.